السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه النهاردة؟ اول حاجة نترحم على كل امواتنا، ربنا يرحمهم ويغفر لهم ويسامحهم ويجعل مثواهم الجنة اجمعين، اللهم امين. وندعي لكل اخواتنا وكل حبايبنا ربنا يشفيهم ويتم شفاهم يا رب يا رب، على الف مليون خير وسلامة. النهاردة احنا معانا بنعمل مخلل اللفت. طبعا احنا بدأنا في موسم الشتاء واللفت ده الموسم بتاعه، وبيبقى احلى مخلل سريع بيتخلل وبيبقى طعمه جميل قوي. مفيش بيت بيستغنى عنه، والطريقة بتاعته سهلة قوي. في كام حاجة انا بحطهم بيخلوه حلو ومقرمش. تقريبا بيتاكل منه بعد 4 5 ايام، للناس اللي هي بتحبه يبقى فيها مقرمشة شوية. زي ما حضرتك شايفة كده البرطمان شكله اللهم بارك. انا لسه تابعيني النهاردة هنعمله مع بعض بطريقة سهلة جدا ومبسطة. انا بحط فيه البنجر، وطبعا بحط فيه هريسة الشطة. دي اختياري زي ما حضرتك حابة بالظبط. وهنعمل مع بعض برضو في الحلقات الجاية بإذن الله جميع انواع المخللات. طبعا انت بتعملي حاجة في البيت بتبقي ضامنة الجودة بتاعتها والنظافة، وبتبقي عارفة انت عاملاها ازاي. طبعا احنا عارفين في السوق بنسمع عن حاجات كتير بتتعمل وبتبقى غير مضمونة. يا رب يكون الفيديو النهاردة ينال اعجابكم. واللي لسه ما اشتركتش عندي في القناة فضلا وليس امرا تشرفني بالاشتراك وبأحلى كومنت وأحلى لايك من أحلى ست الستات وست البنات من مطبخ دودو. اول حاجه في وصفتنا النهارده نقول بسم الله الرحمن الرحيم. انا معايا 3 كيلو لفت، واسهل واطعم مخلي اللفت. كل سنه وانتم طيبين، احنا بقينا داخلين في فصل الشتاء، واللفت ده من ألذ واطعم المخللات في الشتاء واسهل حاجه ممكن تعمليها. بس بيبقى فيه كام تركه كده بتخلي اللفت بتاعك يطلع فيه قرمشه حلوه ويستوي بسرعه. تابعيني في الفيديو، يا رب ينال اعجابك النهارده. واللي لسه ما اشتركتش عندي في القناه فضلا وليس امرا تتفضل بالاشتراك واحلى كومنت واحلى لايك ومن متابعين مطبخ دودو. وطبعا واحنا بنشتري الليفت نخلي بالنا ان الليفت يكون طري زي ما حضرتك شايفه كده، بيتكسر معاكي بكل سهوله. كده يبقى الليفت بتاعنا يكون طري، ما مش بالمعنى الدارج اللي هو ما يبقاش شايف كده او يبقى مخوخ قلبه. انا نضفت اللفت زي ما حضرتك شايفه كده بالظبط. بعد كده هنقعه في ميه وبعد كده اقطعه زي ما انت حابه التقطيع اللي حضرتك حبيها، وبرضه هنبقى نقطعه مع بعض. تابعيني من مطبخ دودو. حبيبتي وده كده شكل اللفت بعد ما انا غسلته كويس قوي وشلت منه اي قطعه شايفاها مش كويسه، وطبعا نقعته كويس قوي. طبعا انت اي مخلل بتبقى عاملاه في البيت ضامنه من النظافه بتاعته والجوده بتاعته غير بتاع بره. وفي نفس الوقت انا كان معايا برضو حبيتين بنجر صغيرين، برضو قشرتهم زي ما حضرتك شايفه، وبرضو هقطعهم بالقطاعه بتاعتي اللي هي موجوده عندي. حضرتك تقدري تقطعي بالمتاح عندك، سكينه اي حاجه مشرشره، ايه الشكل اللي حضرتك حباه تقدري تعمليه. انا كده ابتديت اقطع جزء منه زي ما حضرتك شايفه كده بالقطاعه اللي عندي، وهقطع كل الكميه وارجع تاني مع حضرتك. بعد ما انا جبت اللفت حضرتك، انا يا ست الستات وست البنات انا غسلت كويس قوي ونضفته زي ما حضرتك شايفه من اي قطعه انا شايفاها مش كويسه. وطبعا اي مخلل انت بتبقى عاملاه في البيت اهم حاجه ان انت ضامنه الجوده بتاعته والنظافه بتاعته وعارفه انت عاملاه ايه. وفي نفس الوقت انا عندي كان قطعتين من البنجر برضو قشرتهم، وهبتدي اقطعهم زي ما حضرتك شايفه. انا مقطعه جزء بنفس بالقطاعه اللي عندي دي اللي هي فيها مموجه. حضرتك تقدري تقطعي بالشكل اللي انت حباه عندك بسكينه، اي شكل انت حابه تقطعي بيه وحباه اعمليه. هخلص كل الكميه وارجع تاني لحضرتك يا ست البنات وست الستات. كده انا خلصت كل الكميه بتاعه اللفت زي ما حضرتك شايفه، وبرضه قطعت حبيتين البنجر. بعد كده هبتدي اغلي ميه واخليها تبرد.
جبت طبق وحطيت فيه مية مغلية، وهنزل عليه ب5 معالق ملح خشن، مش الملح الناعم بتاع الطعام، اللي هو الملح الخشن الرشيدي اللي بيتباع عند العطار. وهنزل عليه بمعلقة سكر. زي ما حضرتك شايفة كده انا حطيت 5 معالق ملح رشيدي، اللي هو الملح الخشن، الحبيبات الخشنة زي ما حضرتك شايفة. وحطيت معلقة سكر كبيرة، ومعلقة السكر دي اللي بتحافظ على قرمشة اي حاجة مخللة، سواء اللفت او الخيار او الجزر. بتحفظ كده التوازن ما بين الحلو والحادق. وبعد كده هقلبه وادوبه كويس قوي زي ما حضرتك شايفة كده. لازم ادوب الملح والسكر كويس قوي. وطبعا المية السخنة دي اللي بتحافظ آه يعني على حفظ اي حاجة مخللة، ما بتخليش تعمل اي طبقة اللي هي بتبقى على المخلل من فوق، اللي هي الطبقة البيضة اللي عاملة كده زي تشبه الريم الابيض. زي ما حضرتك شايفة كده ابتدى الملح والسكر يدوبوا تماما كده. تمام. بعد كده هجيب البرطمان وابتدي احط اللفت بتاعي. انا جبت برطمان غسلاه كويس قوي زي ما حضرتك شايفه. اول حاجه هحط فيه كام قطعه من البنجر، وهحط فيه هريسه الشطه، وهريسه الشطه دي اختياري. زي ما حضرتك شايفه كده بالظبط، انا حطيت بنجر وحطيت معلقه كبيره هريسه شطه، وهبتدي بعد كده ارص اللفت، وما بين كل جزء وجزء هحط كام قطعه بنجر ومعلقه هريسه شطه. ومعلقه هريسه الشطه دي اختياري زي ما قلت لحضرتك. زي ما حضرتك شايفه كده انا بحط طبقات. وهنا الفلفل الاحمر بيدي طعم حلو للناس اللي بتحب الحاجه حاره او حراقه شويه، والبنجر هنا بيدي لللفت لون وردي كده حلو. زي ما حضرتك شايفه كده انا كل ما باجي بحط طبقه او بحط كميه، بحط قطعتين من البنجر ويدوبك نص معلقه هريسه شطه كده، ودي برضو اختياري. زي ما حضرتك شايفه كده انا خلصت كل البرطمان وخلصت كل الكميه. اللهم بارك، شكل اللفت جميل قوي. هبتدي انزل عليه بالمحلول الملح اللي انا عاملاه، اللي هو ميه سخنه. استنيت عليها لما تبرد خالص، وبعد كده حطيت فيها 5 معالق كبار ملح رشيدي خشن، مش ملح ناعم، مش ملح الطعام، لان ملح الطعام بيخلي اي حاجه مخلله بتتهري، مع معلقه السكر. هبتدي انزل كده عليها بمحلول الملح. بسم الله. اللفت والفلفل الاحمر هنا بيدوله شكل وريحه حلوه قوي ولون جميل قوي. هغطي كل البرطمان بكل محلول الملح. لازم البرطمان كله يتغطى بكمية بالمية كلها، ما ينفعش جزء منه يبقى ظاهر. زي ما حضرتك شايفة كده بالظبط. زي ما حضرتك شايفة كده محلول المية بالملح والسكر غطيت بيه البرطمان كله تماما. وكده حبيبتي شكل البرطمان اللفت بعد ما انا خللته، انا قلبته، رجيته كده رجتين 3 كده، وقلبته على وشه.
عشان بس كل المكونات تتقلب تمتزج مع بعض. وده كده كان شكله. اذا وصلت معايا للمقطع لغاية ده ياريت تدعميني بالاشتراك ولايك وشير واحلى كومنت من احلى ست البنات وست الستات من مطبخ دودو.